قلنا في البدء بسم الله الرحمن والحمد لله عظيم الشان الواحد الواهب المنان، سبحان رب السماء سبحان. الحمد لله على التسهيل وسنته ما لها تبديل، حكى بها محكم التنزيل بعدة آيات في القرآن. والآن نرفع تهانينا موقعة حسب سامينا لمن قد تميزوا فينا ونالوا الفوز بالإعلان. وابدأ بمن رقمه الأول وحظه القادم الأفضل، الأخ محسن ولد نهشل رمز البطولات والإتقان. بعده عمر ناصر الحداد ذي سيستمه صانع الأمجاد، يستاهل الدعم والإسناد والفوز جاله بلا استئذان. وابن محمود اسكندر عميدنا والأخ الأكبر، وبالتفوق هو الأجدر، القائد الفذ والإنسان. مبروك مليون يا إبراهيم برحلة العام والتكريم، عطاك يتجاوز التقييم وموقعك داخل الشريان. ودكتورنا الجيد عبد الله الديلمي له سلام الله، مع خديجة حجاب الله نهديهم الورد والريحان. وعائلة عايشة تسلم والله للراحلة يرحم، DXN هكذا واعظم نجاح يورث مدى الأزمان. وهناء لازم نهنيها، والهام يهنى معانيها، ومنال نالت أمانيها سعادة القلب والوجدان. وبن دويد السمي يسلم، والمحترم بندر الزيكم، وابن الثلايا مراده تم، حافظ هو الأصل والعنوان. ومبروك لفراس أبو سعلة وبن طاهر العسكري مثله، فؤاد ذي فاهم الشغلة وياسر الشومي الشجعان. والهام علي مصدر الإلهام، وسمية تحققت الأحلام، يهنى ليسرى مدى الأيام، يسرى ابنة الأسود مروان. تحية. مبروك للقايد الباني يحيى محمد رجل ثاني، وبارك العز ذيباني، مبروك لك يا ولد ذيبان. يحيى هو الأب والقايد، حبه بكل القلوب زايد، في الشرق الأوسط رقم واحد سفير للأرض والإنسان. وابن المعافى اذكره واصل، عبده ولد قايد الفاضل، ورث لهم دخل متواصل، مرحوم في جنة الرضوان. والتهنئة عال عال العال، والتهنئة عال عال العال، توصل أديبة مع إرسال، ذي حققوا المال والترحال، يستاهلوا روعة الألحان. مبروك للمسعدي عاصم، والقايد أحمد ولد سالم، وعبد الله الغالي الفاهم، دكتورنا يا ولد قحطان. يهنى لسلوى السفر يهنى، وأميمة الفوز له معنا، والعابسية نوال يهنى، مبروك في الحفل والإعلان. مبروك لك يا على صادق، والجيد رياش من سابق، عبد الله القايد الواثق بالله ذا الجود والإحسان. وابو حبيب ألف يهناله، وابو حبيب ألف يهناله في منجزاته وترحاله، وابن السطم طابت أفعاله، نفخر بطالب مدى الأزمان. يهنى علي ولد أبوه أحمد، يهنى علي ولد أبوه أحمد، الراجحي بالفرح يسعد، وابن الطبيب خالد تخلد، والوايلي فارس الفرسان. مبروك بالجمع والمفرد لكم جميعا بحسب العد، ما راح برق السما ورعد، وامطروا غيث السحب شنان، بالجد والسعي كلا فاز، وحقق القصد والإنجاز، وبالنجاح الكبير امتاز، والتجربة دائما برهان، هؤلاء هم الرمز والقدوة. كانوا فرق واصدقاء واخوة، وحققوا بالامل خطوة، نجاحهم فخر للاوطان، وهكذا من سعى يوصل. تطوير حاضر ومستقبل، ويصير وجه الحياة اجمل، احلى من الوجه ذي قد كان. ولا فصلي على المختار والآل في مختم الأشعار، وصحبه القادة الأبرار. صلاة في الختم والعنوان، صلاة في الختم والعنوان، وسلامتكم. أقوى تحية للأستاذ محمد ديلمي، يستاهل الأستاذ محمد أن أنتم تحيوه.